سلام سلام نايتم channel تخاتاتلتي كمين أخوم سلام لكم أنا سلامي أملاكي مسكن زبغ لكم أمزهان السلام للهو السلام كتخونو نيوترت مني تأيو أنا الزابدية تكاتاتل لهم شير لايك سبسكرايب ناقوركم بيت سوخون حدش لخونكم بيت سو لخونكم دمو هنستخدم ريتكم أو كومنت أي فلين أنا ونا لما عندي زنا يمسين أنا فيديو حنت حفتي أخيرا عدي ما مالتي ስጦታ ህይወትና ማለት ስጦታ ታዩ حيرنا كن كتتن خلينا مالتي بطعم لمسكن زايد حفتي يخور اللي ذنبيتي بطعم دس يلنبونت مارامن دس يلنك عندي سطتا كاوسو تقبلي يفلطي خزي تقبلنا هنا زايدين يخور اللي زناتي بطعم يزفوتوكي بطعم يزخورك ون تانكيو لارخيه نلعب تبدي قبلكم إياه سلام كورات حواتي نايتوم يوتيوب channel تخاتاتلت بيتسا وكمين يخوم لحنا ليخوم أنا سلامي كساوي رام مسكين كمت أنا سلام زل خودمو سلام كتكون لي إنا تمنخو الشمبار لو ما انت دمو بحدش فيديو مزينا لنا مالتيو بزي ناي حونا توم يوتيوب channel مسئل لكم مالتيو زمت أخل مخنيات دمو كم تخلنا نفالتو توم حونا أصغر جزء يوتيوب تقبلوا ولا مالتنا نقع حدا سلك كان خول أي مسئل لهم إن تومي نقع حدا سلك ودني كاوزين لعلى دمو أوزل على درجة كتبت حلنا بعلت ملو تسفاية برتعلنا قوبزلنا مالتي حاويناتي كلهم بيتساو دمو أوزي درجة زين خبزه زتوابعكم وزدقفكم وزحقسكم وكلكم حجون دقفكم مورالكم أي فليو مالتيو بيتساو زيكونكم سابسكرايب ناقوركم بيتساو زخونكم دمو كم تخلو جيزي مورالكم أي فليو كلكم يفتو بزي قدام دمو نخلهم اكزابيري خبرلنا سلت حقوزنا مالتيو حجون مرالكم أي فلينا إنا تومي قوبزلنا مالتيو لحويناتي كازل على السريع برتخا سريحة أبزل على الدرجة كم توزح بعلت ملز سفاية لحويناتينا إنا كورات حواتي كم تخلو جيزي ياو كل جيزي نجزابير مسكانا أيكون صبو نجار تغيير الكاسي ولا زخوني يخون أو زخوني يخون كوينكا نجزابير مسكانا يدلوينا اتعامي مسكانا نجزابير يانا بمسكانا ينجزابير مسكانا نجزابير يخا قرب مالتي وبتازلاتني كلتاف عندي بيتي ولا كدا تأشمو يهلوني كيلتا يهلوني نجرجين بتازلاتنا عقمي مسكانا نجزابير كقربية حاورنا دمونا مسكين مالتي كورات حواتي إنا مزموري حزمت إذلخو حاورنا نزمر بس معاب وولد ومنفس قدوس هادو أملاك أمين مزمور نمزمار بسم أبن بسم ولدن بسم منفس قدوسن حدا أملاك أمينة بسم مويتي قدس دنجل مرام الديتا محسينة خزمرية حاورنا نمسكن فوراتي كمي لما خف ليتر مويتي لسانكم كمي لما خف ليتر بزيحوني وعلتك كوين للعقمي بتزهب عني بخلو عقيبة إن خويا مسجن فريت خبيبة كمي لموك خاف لي بزيحوني وعلتك كوين للعقمي بتزهب عني
بخل عقبة إنخو يمسجن فغري تخبيبة قوري ما توليدو كخون داربا فتحك ترح قدمي طفاتي قريبا شابو مسفقدك حلنا خترتعوم كسستي هادمو ناتم كبيدوم نسخاقن قويتاي نشخميز أرسقاي بفغريز إركالي داقيم نخاي إبس محرت كاسني خاص فتح خايا نفسي كمي لما كخفلي بزيحوني وعلتك كوين للعظمي بتزهب كني بخلو عقبة إنخو يمسجن فغريت خبيبة عرتنا يرينتاي كابقي زي مولادي بزحن كشقر زير مخواني لكاس قبر داوكا نخقلس انبر محرت كاسري ايوي لعولك سابيهر فقاد كامس كونا بقيزة سبباي فقرخا خطعم بنزدن طباب عيني يابريك اللي يابقلاي سليهم فقاد كامس كونا بقيزة سبباي فقرخا خطعم بنزدن طباب عيني يابريك اللي يابقلاي سليهم كمي لما كخفلين بزيحوني وعلتك كوين للعقمي بتزهب كني بخلو عقبة إن خويا مسجن فغري تخبيبة بزحي وهبتك مغطار زي كلو نين نقير أمو نين كرسعو ما فسمتا خلو تزقبر كالي فغرخا خترس مسكال وحيل كالي ما عسزي تراي عدخت كونني ولوداك غنا ندنقل هيب كاني سلالكت كونني أبزاقوني كوينا ما عسزي تراي عدخت كونني ولوداك غنا ندنقل هيب كاني سلالكت كونني أبزاقوني كوينا ما عسزي تراي عدخت كونني ولوداك غنا ندنقل هيب كاني سلالكت كونني أبزاقوني كوينا آمين آمين سلة قدس مزمورنا مزمور بعلبيت እግዚአብሔር አምላኽና ዝኸበረን ዝተመስገነን ይኹን አሜን። ዘግደልክውን ዘንጠልክውን ቅዱሳን ቃላት በአፈት ኩሃን መላእክት ያርመለይ አሜን። ወስብሐት ለእግዚአብሔር ወለወላዲቱ ድንግል ወለመስቀሉ ክቡር አሜን አሜን። ቶሚዬ በድጋሚ እንኳን ደስ ያለካ ወድነኝ በርታልና ኩብዘልና ተሐዊናተይ ሽምባር ኩራት ተሐዋተይ ዝነበረን ጸኒሐይ ተውዚ ወዲ ያለኹ ጸኒልኩም ስለሰማዕኹምኒ
እግዚአብሔር አምላክ ይክብረልኝ። بخالي مدب كسعن مزقكم وسوات لإግዚአብሔር ሰናይ ቅንያት ይሆነልና